وكفيه من كيد النساء. والمرأة الدنيا ما تتنفسها. وبالريدة يا طالب الإسلامي يا أخوي بالريدة أوعى تحدثها وما تدي قلبك حرمة. طب بندرت خادم في البيت معليش يا ملك في حربك بجيف وياني لك بنادي وبدورك تكون لي المدان والقاضي وساحة الحكم بالجد ما يبقى كيسك فاضي. ويا اخواننا البنات سبحا سبب في الجوطة وفي نص الخلوق تلقاها ترفع صوت رابطات الخداع زي الطرح والفوطة والبيت ما بتمشي يا خلطة يا شوفوا الواد لعامته شوف قباحة وشه يا رهيب يا جميل شافوك البهايم سامن قطعين وطشوا أحسن باللفع يمكن شوية تغشوا إني اللفة لا جاي من عندي وكش حرشه ما فيك شيء من الفنان لاك فاهمة لاك بتحسي سوي لك شخيط بين حضرتك والتكسي وشينا جنس شنو بين الرجال تندس البصد وما اشتري ندل يا باي انا الصبابة والغرابة والهنا بيت يلبسني حمار يا الله وانا التمرد والتعجب والعنى وانا العروبة والانوثة والخيال وانا انا هل بيت تعرف من انا؟ انا امرأة قد قاتلت قلب الرجال التحية للامرأة التي غاتلت قلب الرجال طيب منطقة الريدم بهينك احسن لك اقطع خيطه ولا تخليك حنين تبكي وتقول يا ريتو زولك كان جفاك اوعك تفتش بيته واعصره بالفراق لا من تطلع وشوفوا الواد لعامته وشوف وشك المسنوح لو شافك صغير يحلف يقول دمبوح في غامتك مخلقة عندي جرحة والسنطوح وعشنا السن بجنبك والله يقول بلدح والله يا قبيحة ما أظن في زول حباكي وشك انزلط من الكريمات شاكي خايف بكره ان جانا يديك في الجو انت تكاكي يا ملك بعد ده كله بقول لك يا ملك ولا تنسى بانك لي بيك شديد طبعا مني كي تبعد بعدتك عني كي ترجع أرجعتك في كي تسقى سقيتك دمعي كي تزمر رويتك شوقي كي تغرق سكبتك بأرضي كي تزرع زراتك في كي تقلع قلاتك مني كي ترمى رميتك بنار كي تشعل شلاتك وأنت باقي رفات رمادا ليس فيه نفع الله انا غايت اعرف مع اللغه العربيه دي الحاصل شنو لاقين ويا اخواننا البنات والله ما بتحبن زي نار المجوس لا بدها جرم لا بغبن اكان ما ساي حكم
واخدارنا قوة صبا شن دايرين بيه بنات زي الرجال بيتحسبا. قال بشرى من وقفت عديلة من مشت مبرومة من قتلت معك جنى من وسط مكسومة من قعدت موهطة واقسى وتلقومة مبرومة حشو عجوة محس قدومة. ما أظن دينتي لكن على الهموم هتزلقك موزة هواي. هتزلقك موزة هواي زي ما انزلك بموز هواك يا مطنبج الاحساس وراك يا مدي الناس بس قفاك يا اخما ما كفاك. انت فاكرة انك انت واحدة في البنود برك ولا فاكرة كان زعلت اجيك راجع طالب رضاك وزي زمان بلا فيستناك ويترجاك يا اخي حريقة فيك في الحباك في الرب. مين الف الصفوف فطاك مين الف الارض خداك ويتوطاك مين العل صوتك وفجأة قام وطاك ويوم قسم الحلال بالرباك فطاك. وانا داير اديك يا اختي وصية اسمع عليك وقص الدنيا اكيد غدارة اسمع يسمر وافهم جيد الدنيا محال تديك اسرارة لا يغريك الجيب والشكة ولا يغريك لابس النظارة لا يغريك الموظف شركة ان شاء الله يكون هو وزير في وزارة ولا يغريك سايق عربية ان شاء الله يكون كابتن طيارة. اوعي تقولي بحباني جدي اوعي تقولي بحباني جدي اصل الحب سواه تجاري وبكره يبيعك وياخد فيكي وبرضه فضيحتك تملى الحاره وثاني عصبك تحت الجزمه بدل ما شمعه تكوني تجاري بدل ما شمعه. يا الله. وانا اصلي مضروب طلقتين الاولى كانت في الهناي والثانيه في نفس الهناي والثالثه بس ربك ستر. وتتذكري يوم شلت من خديك هناي ما قلت لي انك هناي وطلعت انك ما هناي وعلى العموم انا ما هناي انت والحب هنايين جنب بعض لو كنت زي باقي الهناي انا ما هناي قاعد عالي بيلف الهناي انا كنت شايفك في الهناي والليله شايفك في الهناي يا خاينه يا زيف يا هناي يا خاينه يا زيف. أنا بكرهك بكره اليوم الصبح بس بكرهك أنا بكره اليوم الصنع قلبا يكوريكو يمتحك بل بكره الوطن اللي بيمشر في الغرام المنتهك من يا دباب طليت علي ما كنت أصلا بشبهك أنا بكرهك لكله غيرك يا أستاذ يا متوكل وانا غايته بكره بسكات احسن من الناس اللي بتكره في العلن بتجري على الاسى والنواح بفرش جروحي على الوطن لا يوم شكيت ظلم البنات لا سهرت هداني الشجن صابر مصبر فوق جرح باسم برغم شق الزمن ايه يعني لو فاتت حبيبتي وعرسا ما عادي كل الناس بتبلى وتمتحن السلام الله او يعني ايه لو عرسوها بدون رضاي ما كل بنات الحلة فاتن وعرسن وانا كان علي عاجباني حالتي بدون بنات أيوة. شين فايدة الشقة والعذاب ما دامي اصلا ما بتحس شين فايدة الشقة والعذاب ما دامي اصلا ما بتحس ان نلت منها غير شقاية كت ملاهات وديس وانا غايته ما داير بنات احسن لي منه هنا تحبس بس لا بحب زي الخلوق لا تاني في الريت بنغمس مع حبي زي لون يدوم وطرحتي زي الكريم اليام بشتن بشرتي زي نار هجير ونفحتي زي ضحكة في فرحة أو صرة في زعلة زي تقول ما بعرفا معنى الكلام السكتي سرف القلوب ناسا ونواح
سرقا عقولنا ونضرت نشقى ونعاني وكم نموت يوم يخلف الفيجيات. لو جد رجال أولاد رجال ما أظن حنرضى مزلتي. وين البنات؟ أجد بنات ديل باقي حاضرنا النتب ديل لا بنات ديل لا بنات. والله الله قال يا ربي تقطع سيرتي ما زي بناتنا الكان زمان ديل فارق التوب ملة عرضا قلوب بالقروش باعا عفافا. ورونا وين بتقبلا هذا الله بيرفع رحمته. وين تلقوا تاني الانبساط؟ وين تمشوا تاني وتقدلوا؟ والله والله كان بيتهملوا لا زول بيجيك اللي عرس لا دينه ذاته يكملوا. وانا غايته ما بتفرق معاي انا ما بتفرق معاي عادي الوجع بتحملوا بس للأسف خايف عليكن يا بنات باكر تجوا تتململوا. أهن إحنا أعلننا الحداد عاد تواصلوا وكملوا. أهن إحنا أعلننا الحداد. أنا يا توفيق أنا حاشان الكريم ومان البجر بتوشي ويارينا بتبلد بحزم ورب تقشي وفي حط الضيوف بفطر وغدي وعشي من دربك ملولو وحرمان معايا لتمشي. وشك والله زي والله يا بنت يا قبيحة وشك زي الصبيحة عاد لو سووكي انت كوارع في السليقة تبقي مسيخة. وانا عارف البنات زي ما قالوا الدريح من شام او من تركو ما بجيب حديث الزول بجيب ملكو الدارنو كان شين بيمشن وجنو مفكو اليابنو كان سكر يقول انككو.